الفال مبني على النية، والكلام الموزون يفرح الولية. وإذا حابين تسمعوا زين الكلام ديروا النية، ونقولوا بسم الله بديت وعليك يا نبي صليت، وليكم يا السامعين هذا الفال نويت. كي ربع الربيع بعبارو، والطير يغرد بشعارو، والمرج يفتح بزهارو، والوادي يجيب اخبارو، والقمر خليلو وجارو، ويا رب حميه من غيارو. القلب يفرح من بعد صبارو، وتكوني هذا الصيف مرايتي في دارو. ان شاء الله يا ربي تتحط مرايتك ويتحط ساس دارك وتزيان دارو. ومن هذا الفال نروحوا لتاني فال ونقولوا بسم الله بديت وعليك يا نبي صليت، وليكم يا السامعين هذا الفال نويت. علاش اللي تتمناه يعيش وما يفناش، يروح وباش تشدو ما كاش كيفاش. علاش اللي نحبوه معانا ما يصفاش، ويكون هو اللي معانا ما تتهناش. علاش واش تمنينا ما صبناش، واللي تمنانا ما حبيناهش. الحياة تلعب معانا تحسبنا في ماتش. وعلاش اللي نصفو معاه النية يكون في حياتنا بلية، ما تليقش به التضحية، ما يعرف لهاش، ما يقدر لهاش، وما يستاهلهاش. بهذا الكلام وبهذا الفال نبقيكم على خير يا زينة النسوان، يا الريام، يا البنات. سلام.